رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. والله يا أخوة لو ترون ما أرى جنة عرضها السماوات والأرض، جنة عرضها السماوات والأرض. الله الله الله. خير تعمل هيك بإيدك، تعمل هيك بإيدك خير. حرك ايدك، حرك ايدك. ولا بالممات خور شوف الجنة يا زلمة تدخل، حرك ايدك. وين الجنب الثاني، الجنب الثاني مو الجنب الثاني يا أخي، هذه حرك. يلا ايوه ايه. ما هو كذا. يا أخوة أوصيكم بتقوى الله وألا تطردني حدي. والله إذا قتلت أنا فضرب الجهاد ماض إلى قيام الساعة، فنقتل كلنا على ما قتل عليه الرسول صلى الله عليه وسلم.